السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الدرس ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي كنا توقفنا فيه. اول حاجه غادي نبداو بها هذا الدرس هذا هو واحد لاكتيفيتي اللي غادي تحاولوا تخدموا عندكم. ديروا بوز الفيديو تحاولوا تخدموا هاد لاكتيفيتي هذا. لاكتيفيتي ديالنا هو on considère la fonction f définie sur R par f de x égale à exponentielle 3x. On pose y égale à f de x, bien sûr y' égale à f' de x et y seconde égale à f seconde de x. Question 1, question de vérification. Vérifie que y seconde plus y' moins 2y égale à 0. السؤال واضح، يعني عندي y égale à f de x نعوضها بالقيمة ديالها، نحسب y' كذلك نعوضها بالقيمة ديالها، نعوض y seconde بالقيمة ديالها ونحسب، خصني نلقى 0. نفس الشيء بالنسبة للكيسيون 2. Vérifiez que l'équation E reste vraie si f de x égale à 2 exponentielle 3x. داكشي اللي درنا في السؤال الاول بالنسبه ل f de x égale à exponentielle 3x غنعاودو نفس الطرافاي بالنسبه ل 2 exponentielle 3x. Au troisièmement, la même chose, vérifiez que l'équation E reste vraie si f de x égale à k exponentielle 3x, quel que soit k appartient à R. إذا من بعد ما غتجاوبوا على هاد l'exercice هذا غادي دوزو تشوفوا solution. بالنسبة للكيسيون 1 عندنا y égale à f de x implique y égale à exponentielle 3x. y' égale à f' de x implique y' égale à 3 exponentielle 3x حيتاش لا ديريفي ديال exponentielle 3x هي 3 exponentielle 3x. y seconde égale à f seconde de x implique y seconde égale à 9 exponentielle 3x. Implique que y seconde plus y' moins 2y égale à 9 exponentielle 3x plus 3 exponentielle 3x moins 12 exponentielle 3x. كل حاجة عوضتها بالقيمة ديالها، وإلا جمعت هادشي هذا غادي نلقى 0. دو لو ريزولتا فولو. نفس الطريقة غادي نجاوبو على السؤال الثاني. y égale à f de x implique y égale à exponentielle 2 exponentielle 3x. La même chose, y' égale à 6 exponentielle 3x, y seconde égale à 18 exponentielle 3x. نجمع هاد المعطيات هادو غتعطينا 0. نفس الشيء بالنسبة للسؤال الثالث، غنعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها وغادي نعملو بكا. غادي نلقاو بلي y seconde plus y' moins 2y égale à 9 k exponentielle 3x plus 3k exponentielle 3x moins 12k exponentielle 3x. غنعملو بكا exponentielle 3x غنلقاو 9 plus 3 moins 12 égale à 0. دو لو ريزولتا. غتلاحظوا معايا ان هاد ليكواسيون هادي y seconde plus y' moins 12y égale à 0 ايكواسيون لانكوني ديالها هو y اللي هو فونكسيون. y سيت اون فونكسيون. هاد ليكواسيون هادي المجهول فيها داله ماشي عدد، ماشي x كما كنا كنعرفوا سابقا المعادلات اللي شفناهم في الاعدادي وسانكيام وسيزيام الى غير ذلك. هنا المجهول هو داله. فاش كيكون عندي لانكوني هو اون فونكسيون، هاد ليكواسيون هادي كتسمى ايكواسيون ديفيرونسيال. Toute équation dont l'inconnu est une fonction est appelée équation différentielle. Comme exemple, y' égale à 3y, c'est une équation différentielle de premier ordre. سمحوا لي ما كتبتش هنا différentielle. علاش de premier ordre؟ حيتاش هنا لا ديريفي ل y درناه مرة واحدة y'. Deuxièmement, y seconde plus 2y' moins 3y égale à 0, c'est une équation différentielle de deuxième ordre. حيتاش هنا عندي la dérivée seconde. Et troisièmement, عندنا y seconde plus 25y égale à 0, c'est une équation de deuxième ordre. حيتاش عندي y seconde. y seconde moins 2y', c'est une équation de deuxième ordre aussi. حيتاش عندنا y seconde. دابا غادي نمشيو نشوفو بصفه عامه كيفاش كنديرو نحلو هاد لي زيكواسيون ديفيرونسيال. هما الحلول اللي ديجا شفتوهم في الفيزيك، ما فيها باس نعاودو نذكرو بهم ونديروهم كذلك في الرياضيات. ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر. بالمناسبه حنا في هاد الدرس ديالنا غادي نشوفو غير لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر اي دو دوزيام اوردر صافي.
Définition. Toute équation de la forme y' égale à ay plus b avec ab ce sont des réels est appelée équation différentielle linéaire à coefficient constant d'ordre 1. À coefficient constant يعني a ou b كيكونوا des coefficients constantes connus كنعرفوهم و d'ordre 1 حيتاش عندي y'. Donc les équations de premier ordre كيتكتبوا على شكل y' égale à ay plus b. L'inconnu ديالنا هنا هو y وكما قلنا سابقا y c'est une fonction. On appelle solution de l'équation différentielle E toute fonction f vérifie E. C'est évident. أي fonction كتفيريفي ليا l'équation E راه كتسمى solution de l'équation différentielle E. بالنسبة للحل ديال هاد l'équation ما ندخلوش في التفاصيل ديال لا ديمونستراسيون وكذا جو بونس راه سبقنا درناها في لاكلاس وانتوما ما كتكونش مطالبين بها. اللي مطالبين به نتوما هو الحل. لي سوليوشن دو او سو سون لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على شكل ك اكسبونونسيال اكس موان بي سور ا. ا و بي راهم عندنا في كيكونوا معطيين في المعادله ك سي اون ك ابارتيان ا سي اون كونستانت ابارتيان ا كنخليوها بحال هكا وكاين يتم التحديد ديالها الا تعطاونا لي كونديسيون انيسيال. الا ما تعطيناش شي كونديسيون انيسيال كتبقى بحال هكا كيما لاحظتوا معايا في لاكتيفيتي انه هذيك لا فونكسيون اللي خدمنا عليها كتبقى صالحه كاع واخا نضربوها في واحد لو نومبر ك. Remarque, pour tout x0, y0, il existe une solution unique f de l'équation différentielle y' égale à ay plus b, vérifiant la condition f de x0 égale à y0. رجعوا معايا للبروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون قلنا السوليوشن جينيرال ديال او هما لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على شكل ك اكسبونونسيال ا اكس موان بي سور ا. يعني عندنا بزاف ديال الحلول ماشي غير واحد. on a une infinité de solutions حيتاش هذاك الكا كل ما عوضناه بشي عدد من الاعداد كنلقاو حل. خدينا k égale à 0, 1, 2, moins 3, moins 1,4, racine carrée de 2 يعني عندنا بزاف ديال الحلول. ولكن إلا تعطينا واحد الكونديسيون إنيسيال f de x0 égale à y0 ما كيبقاش عندي بزاف ديال الحلول كيولي عندي حل واحد فقط solution unique. Comme exemple نخدمو هاد l'exemple هذا باش تفهمو مزيان. On considère l'équation différentielle y' égale à 2y moins 3. Les solutions de cette équation différentielle sont les fonctions y telles que y de x égale à k exponentielle 2x moins 3 sur 2. A هي 2 B هي moins 3 هذا هو السوليوشن ديالنا صافي avec k appartient à R ما خصناش نساوها. هذيك moins 3 sur 2 هي plus 3 sur 2. Donc y égale à k exponentielle 2x plus 3 sur 2 est la solution générale de E. D'abord, on détermine la solution f vérifiant. D'abord, on في السؤال الثاني عطاونا condition initiale. La solution f vérifiant f de 0 égale à 5 sur 2. f est une solution de E, alors f de x راه كتكتب على هذا الشكل هذا k exponentielle 2x plus 3 sur 2. ها هي تفهمنا. بقى لنا دابا نحددو غير هداك حيت دابا قلنا سوليسيون اونيك وعطاونا كونديسيون انيسيال غادي نستغلو هاد الكونديسيون انيسيال هذا. f de 0 égale à 5 sur 2 équivalent k exponentielle 0 plus 3 sur 2 égale à 5 sur 2 équivalent k égale à 5 sur 2 moins 3 sur 2 égale à 1. Donc la solution ديالنا غادي يكون هو f de x égale à exponentielle 2x plus 3 sur 2. لاحظوا معايا هنا solution unique ما كاينش من غيره. وهنا الا حسبت f دو 0 في هاد السوليسيون اللي لقيتو للاخر غادي تعطيني اكسبونونسيال 0 هي 1 1 بلس 3 سور 2 هي 5 سور 2 اللي عطاوها لنا في المعطيات. دونك من بعد هاد ليكزامبل هذا غادي ندوزو للاكزرسيس دابليكاسيون. غتحاولوا تجاوبوا على هاد ليكزرسيس دابليكاسيون هذا وتصيفطوه ليا في البريفي ولا في الواتساب باش نشوف المحاولات ديالكم ونحاولوا نجاوبوا عليه في فيديو واحد اخر او شي واحد منكم يتطوع ويجاوب عليه في فيديو الى حنا في الجروب. دابا غادي ندوزو لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر. Équation différentielle du second ordre.
Définition, toute équation de la forme y seconde plus ay prime plus by égale à 0 avec a, b appartient à r est appelée équation différentielle linéaire à coefficient constant d'ordre 2. لاحظوا معايا هنا l'équation de second ordre كتكتب على شكل y seconde يعني عندي la dérivée seconde plus un nombre fois la dérivée premier plus un nombre fois la fonction y égale à 0. Bien sûr toujours هنا l'inconnu هو y qui est une fonction inconnue. Définition. قبل ما ندوزو للحلول ديال هاد المعادلة هادي غادي نتعرفوا على واحد النوسيون جديد اللي هو équation caractéristique. chaque équation différentielle كتكون مرتبطة بواحد l'équation caractéristique معادلة مميزة. L'équation r au carré plus ar plus b égale à 0 s'appelle l'équation caractéristique de l'équation différentielle e y seconde plus a y prime plus b égale à 0. لاحظوا معايا هاد l'équation r au carré plus ar plus b égale à 0 راه équation عادية دو دوزيام دوغري دوك لي زيكواسيون اللي قريناهم في 5 و 6 x au carré زائد bx زائد c. غير هنا خدمنا ب r ما خدمناش ب x باش ما يوقعناش واحد الكونفوزيون ما بين x اللي كنلقاو في لي سوليوشن ديال l'équation ديفيرونسيال و l'équation كاركتيرستيك وعوض ما نديرو x درنا r. الحلول ديالها كيبقاو نفسهم وكلشي كيبقى نفسو حتى حاجه ما كتبدل. L'équation, comme exemple, l'équation caractéristique ديال هاد l'équation هادي y seconde plus 3y prime moins 1 égale à 0 et r au carré plus 3r moins 1 égale à 0. y seconde كنعوضو ب r au carré y prime كنعوضو ب r و y كنحيدو. هنايا نفس الرومارك pour tout x 0 y 0 appartient à r au carré il existe une solution unique f de l'équation différentielle y seconde plus a y prime plus b y égale à 0 vérifions la condition f de x0 égale à y0. يعني ملي كيتعطيني شي كونديسيون انيسيال f de x0 égale à y0 solution كيكون unique. ولكن دابا غادي نمشيو بعدا نشوفو كيفاش كنديرو نحلو هاد لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر. Comment résoudre une équation différentielle du deuxième ordre y seconde plus ay prime plus by égale à 0. أول حاجة on détermine l'équation caractéristique r au carré plus ar plus b égale à 0. من موراها أكيد قلنا a راه كنجيبو كلشي كنجيبوه من l'équation différentielle. اول حاجه من موراها كنحسبوا دلتا ديال هاد ليكواسيون هذا هو ا او كاري موان 4 بي يعني العدد اللي مضروب في ار او كاري موان 4 فوا العدد اللي مضروب في ار او كاري اللي هو واحد في هاد الحاله والعدد اللي بوحدو اللي هو بي. Déterminer les solutions différentielles suivant les solutions de l'équation caractéristique. ملي كنحسبوا دلتا ديال هاد ليكواسيون كاركتيرستيك كيخرج لنا يا اما 0 يا اما بوزيتيف يا اما ستريكتومون نيجاتيف يا اما ستريكتومون بوزيتيف يا اما ستريكتومون نيجاتيف. كان ايغال ا 0 دونك ادمي une solution unique كان ستريكتومون بوزيتيف ادمي دو سوليوشن ريال كان ستريكتومون نيجاتيف كما شفنا في الدرس ديال لي نومبر كومبلكس راه ادمي دو سوليوشن كومبلكس. دونك كنحلو ليكواسيون كاركتيرستيك هي اللي كتساعدنا اننا نحلو ليكواسيون ديفيرونسيال. لاحظوا معايا سي دلتا ايغال ا 0. L'équation caractéristique r au carré plus ar plus b égale à 0 admet une seule solution réelle r. ملي كيكون delta égale à 0 bien sûr عندنا حل واحد. Donc la solution générale de l'équation différentielle est y de x égale à k1x plus k2 exponentielle rx. k1 k2 كيكونوا des réels des constantes كنخليوهم بحال هكا امتى كنحددوهم الا تعطينا شي كونديسيون انيسيال الا ما تعطيناش كونديسيون انيسيال كيبقاو بحال هكا. ار كيكون هو هذاك السوليوشن ديال ليكواسيون كاركتيرستيك واضح. غادي ندوزو للحاله الثانيه سي دلتا ستريكتومون بوزيتيف ليكواسيون كاركتيرستيك ار او كاري بلس ار بلس بي ايغال ا 0 ادمي دو سوليوشن ريال r1 et r2. Donc la solution générale de l'équation différentielle قبل بعدا هاد لي دو سوليوشن راه نفس القاعده اللي كنا كنخدموا بها سابقا. ملي كيكون عندي دلتا بوزيتيف كيكون عندي جوج حلول هذيك ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج ا ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج ا. راه نفس الطريقه كنخرج هذوك جوج حلول هما اللي كيعاونوني انني نخرج السوليوشن ديال ليكواسيون ديفيرونسيال.
والسوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال كيكون هو k1 اكسبونونسيال r1x بلس k2 اكسبونونسيال r2x. r1 r2 هما الحلول ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. k1 k2 كيكونوا دي كونستانت ابارتيان ا r او كاري وما كنحددوهمش غير الا كان عندنا كونديسيون انيسيال. ما تعطيناش كونديسيون انيسيال كيبقاو كيما هكا. بقالنا سي دلتا ستريكتومون نيجاتيف. ملي كيكون دلتا ستريكتومون نيجاتيف كنقولوا ليكواسيون نادمي با سوليسيون دون ار، ولكن دون سي راها admet deux solutions complexes P plus EQ et P moins EQ. Il y a deux solutions conjuguées. P plus EQ, ils sont conjugués. P la partie réelle, Q la partie imaginaire. فهاد لوكا la solution générale de l'équation différentielle الحل ديال المعادلة التفاضلية ديالنا كيتكتب على هاد الشكل هذا. Y de x égale à exponentielle px facteur de k1 exponentielle qx plus k2 sinus qx. عندي k1 k2 كما العاده سوسون دي كونستانت كنخليهم كما هما ما كنحددهمش غير الا تعطاني كونديسيون انيسيال. بالنسبه ل p و q كنجيبهم من الحلول ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. P هو لا بارتي ريال و Q هو لا بارتي ايماجينير. ردوا البال مزيان. Q كناخدها بوحدها بلا اي، كناخد غير Q بوحدها غير لا بارتي ايماجينير هي اللي كندير وسط السينوس والكوسينوس، ولا بارتي ريال هي اللي كندير في ليكسبونونسيال. واش واضح؟ نتمنى تكون هاد الملاحظه واضحه. اكيد كما قلنا k1 k2 ce sont des réels. Comme exemple, نخدمو هاد l'exemple هذا. Résolvons l'équation y seconde moins 3y prime plus 2y égale à 0. أول حاجة l'équation caractéristique est r au carré moins 3r plus 2 égale à 0. Delta égale à moins 3 au carré moins 4 fois 2 égale à 1 strictement positif. Donc l'équation caractéristique admet deux solutions réelles اللي هما r1 égale à 1 et r2 égale à 2. لاحظوا معايا القاعدة حطيتها كيما داكشي اللي كنعرفو سابقا، ماشي شي حاجة جديدة. غادي نرجع للقواعد اللي درناهم عاد دابا. لا سوليسيون جينيرال دو او اي y de x égale à k1 exponentielle 1x plus k2 exponentielle 2x. 1 و 2 هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون كاركتيرستيك، وغيبقى لي الحل كيما هذا حيت في هاد ليكزومبل ما عندناش شي كونديسيون انيسيال. دونك غتحاولوا تنقلوا عندكم هاد لابليكاسيون هذا وتخدموه، وكما العاده اللي خدموه يصيفطوا لي في البريفي ولا في الواتساب، ومن بعد نديروا ليه تصحيح ولا شي واحد فيكم يتطوع ويدير ليه تصحيح ويلوحوا لنا في فيديو. السلام عليكم.